بلوزة كتير حلوة بتناسب الممتلئات بحردة رجلام ضفيرة. اشتغلنا لحد الآن 11 ضفيرة على الطرفين، طرف من هون وطرف من هون، والبيزيد معانا من الغرز بنخليه على الإبرة مشان بعدين بنلقطه لأجل القبة. صبايا هون أنا قلت 26، هي كل وحدة 27، كل مربع من هدول المربعات 27، بيطلع معاكي 81 تماما.